بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة إن شاء الله نخش في الموضوع على طول. النهاردة حلقة مهمة جدا جدا. النهاردة هنتعرف إن إزاي الساعة الأوتوماتيك بتشتغل من نفسها من غير ما أنت تملاها ولا تحط لها حجر. هنتعرف إزاي على مجموعة الأوتوماتيك كاملة إن شاء الله النهاردة، إزاي نفكها، ولو فيها قطعة غيار عايز تتغير هنغيرها طبعا. طبعا اللي أنا بفكها دلوقتي ديت هي التختة بتاعت مجموعة الأوتوماتيك كاملة. يعني فيها مكونة من رمان بلي وترس شحن ومقص شحن والتختة طبعا. فإن شاء الله ده هيبقى موضوعنا النهاردة، وإن شاء الله هيبقى فيها معلومات قيمة اللي يحب يتعرف عليها. دي طبعا التختة الساعة كاملة، ملناش دعوه بالشغل الايه المكنه. هنخلينا النهارده في ايه، في التخته دي المجموعه دي كامله. المجموعه ديت زي ما حضراتكم شايفين كده مكونه من اول حاجه اللي هو الترس، اللي هو بتاع ترس الشحن. ده ترس الشحن. ده ترس الشحن دوت اللي بيدي الترس بتاع ترمبه الزنبلك. طب ازاي الحركه بتدور هنعرفها برضو واحنا بنجمع وبنفك. طبعا احنا هنفك المجموعه ديت عشان الطريقه. كان واحد استاذ محمد كان عايز يعرف مني ازاي ان احنا بنفك المجموعه ديت وبنغير منها قطعه غيار. لو عايزها قطعه غيار نركبها ازاي. فان شاء الله النهارده الحلقه ديت هيعرف فيها او نتعرف فيها على ان احنا الطريقه اللي احنا نحل بها المجموعه ديت كامله. ده مقص الشحن اللي انا طلعته، ده اسمه مقص الشحن. تحت منه على طول حاجه اسمها رمان بلي اللي انت حضراتكم شايفينه دوت. ده المقص الشحن اللي تحت ده اسمه رمان بلي. رمان بلي ده بنفكه ازاي؟ الطريقه بتاعته مش من هنا، بس احنا بدنا نشوف فيه بوش ولا لا. هو كده ما فيهوش بوش. لو فيه بوش يبقى هو بايظ خالص هنغيره. طب هو ما فيهوش بوش هيدنه زي ما هو، هنزيته بس. هنفكه من الثلاث مسامير دول. طبعا زي ما حضراتكم شايفين الثلاث مسامير دول المسؤولين عن الطوج دوت. هنفك الطوج الاول اللي هو ماسك الرمان من تحت. خليكم معانا عشان ايه، لحظة بلحظة، عشان كل خطوة مفيدة، وازاي تعرف الطريقة الصحيحة في تفكيك مجموعة الاوتوماتيك كاملة. كده احنا بنفك الايه الثلاث مسامير. هنفك المسمار التاني. المسمار هنا مسمار راس ناعمة خالص، فخليك حريص وانت بتشيل المسمار وانت بتفكه برضو، او بيبقى برز المفك ناعم جدا عشان تتحكم فيه. هي بتبقى غير اللي في الصورة، يعني هي اصغر من الحجم، اصغر من اللي في الصورة شوية، ولكن احنا بنحاول نكبر الصورة عشان ايه الناس تعرف. ده الطوج اللي فوق دوت. الطوج اللي انا طلعته ده اسمه الطوج اللي ماسك الايه الاوتوماتيك الرومان بيلي عفوا. تمام، ده كده الطوج. تحت منه على طول مباشرة الرمان البلي. طبعا اللي كان بيسأل اللي عايز يعرف الطريقة، هي دي الطريقة الصحيحة ان شاء الله. هيفك بيها الرمان البلي ويطلعه. لو كان بايظ هيغيره. عايز ازاي، عايز مش عارف ايه. فدي الطريقة اللي انت عايز تحاول بتخلص بيها المجموعة كاملة. كده المجموعة فضت خالص مش فيها حاجة خالص. تمام، نمسحها ونظبطها كده لو انت عايز تعمل فيها اي مشكلة. لو فيها اي عطل بتصلحه طبعا وتظبط. بعد كده بنبدأ نجمعه من جديد تاني. لو ده عايز تغير هنغيره طبعا. اعتبر ان احنا كده غيرناه طبعا، بس احنا مش غيرناه، بس احنا ايه بنقولك لو عايز تغيره. دي الطريقة. طريقة التجميع بقى زي ما انت فكيت بالظبط. يعني انت فكيت اخر حاجة اللي هو الطوق ده، هتركبه اول حاجة. هتربط بقى طبعا الثلاث مسامير تاني. طبعا انا في الحلقة ديت بعرف يعني ايه اللي عايز يتعلم الطريقة انك انت ازاي تفك وتغير قطعة غيار وتجمع تاني عشان ما تغلطش في تجميعها. تمام، زي ما حضرتك شايف كده واضح. اكيد الرؤية واضحة للجميع. نجمع التلات مسامير عادي. طاقم دي اسمه طاقم كامل، تلات مسامير هنجمعهم وبراحتك جدا عشان الخطوة تمشي معاك صحيحة ومظبوطة، كله يبقى تمام.
احنا ممكن نسرع الفيديو، بس انا بعمل يعني خطوة بخطوة عشان خاطر في ناس غاوية تتعلم فعلا. انا حسيت كده ان في ناس من الاسئلة بتاعتها عايزة تتعلم، فطبعا لازم نبقى بشويش كده عليهم بالراحة عشان خاطر ياخدوا المعلومة صح. طبعا احنا ركبنا رمان البلي. بعد كده المفروض بنركب مقص الشحن. مقص الشحن له ألومنيوم وله عدلة معينة بيتركب عليها. زي ما حضرتك شايف الخزنة بتاعت مقص الشحن بتركب في النص بالظبط زي ما حضرتك شايف، ولازم تكون الخزنة لفوق. طبعا دي يعني حاجة تحت ماسكة المقص عشان مش يهرب هنا ولا هنا. هنركبها هي ديت، وليها مسمار واحد بس هنربطه. كده احنا بنربط عشان المقص ما يهربش. تمام كده احنا وصلنا مرحلة ان احنا فكينا مجموعة الشحن ده، الشحن كاملة كده اوتوماتيك، وركبناها من جديد، وركبنا الترس. والترس ده برضو خلي بالك من الحركة اللي بعملها الوقت ديت عشان خاطر تظبط المقص على ترس عشان ياخد ويدي مع ليه. انا كده هلف الرمان البلي، المفروض انا بلف الترس ده بيلف معايا، ولما الترس بيلف بيشحن الترس بتاع ترمبة الزنبلك اللي في الساعة اللي في التختة نفسها. فطبعا زي ما حضرتك شايف كده اللي المقص التخت هنركب التختة كاملة اهي. الترس زي ما انت شايف كده جنب الترس بتاع ترمبة الزنبلك كبست انا التختة ده مظبوط، وركبت وبلف وبظبط وهربط، هبدا اجمع الايه الثلاث مسامير بتوعت الايه التختة كاملة دي كده عشان خاطر تديني الحركة كاملة فين في موضوع الشحن. انا كده غيرت، المفروض يعني انا كده غيرت القطعة اللي بايظة عندي، والشحن كده بيشحن. وانا بفك التخت ديت اساسا عشان خاطر لو الرمان البلي ده بايظ بغيره، لو مقص الشحن بايظ بغيره، لو الترس الشحن بايظ بغيره برضه. طب هو انا اعرفه بايظ منين؟ بلف الرمان دي كده، زي ما لقيتش الترس ما بيلفش معاي زي ما حضرتك شايفين كده، يبقى كده ايه في خلل في الترس ناعم او مقص الشحن ناعم، فبنغيره. انت من خلال بتعرف الطريقه الصحيحه منين؟ من الترس ما بيلفش يبقى فيه خلل في المجموعه، بتبدا تدور على العطل فين. كده احنا عملنا الحدافه واختبرنا الجهاز تمام 100%، الترس بيلف معانا 100% بيشحن اهوت، يبقى كده شغلنا مظبوط 100% ان شاء الله. طبعا نكتفي بهذا القدر من كان معكم السيد الساعاتي من قناة البدر فولمون. طبعا مش هننسى ان احنا نقول الاشتراك في القناة والضغط على الجرس لسه كل موجود من قناة البدر فولمون. كان هذا موعدنا في حلقتنا اليوم. شكرا والى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.